السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى انكم تكونوا في صحة جيده. تحية كبيرة للجاليه المقيمه بالخارج، نقول لكم شكرا بزاف على التعليقات وعلى الميساجات ديالكم. عواشركم مبروكه، والله يسر اموركم. اليوم ان شاء الله غنحكي لكم واحد القضية ديال احباط واحد عملية ديال التهريب. بالضبط كانت نهار عيد الكبير. قبل ما نبدا في سرد المعطيات، فكنبغي نوجه واحد التحية لواحد الشاف، واحد الاب الروحي، السي علي بامو، واحد الانسان اللي فتح لنا الباب ديال المنزل ديالو وحسبنا بحال وليداتو. يعني واحد الانسان اللي قدم لنا واحد الدعم كبير في البدايات ديالنا، الحمد لله. هذا الشخص هذا اللي كنعتبروه من احسن ما جادت به خلية المواصلات السلكية ولا سلكية. يعني هذا السيد هذا كنعتبره من بين ومن أهم الرموز ديال les opérateurs اللي دازوا في الجهاز. يعني شخص محنك عنده واحد الدراية كبيرة، واحد الخبرة كبيرة. كنبغي نقول لك عواشر مبروكه السي علي، والله يحفظ لك وليداتك، وتحية لك من هذا المنبر، عواشرك مبروكه. فالمعطيات كالتالي، فكيف كتعرفوا الحدود الشرقية ما بين المغرب والجزائر انذاك كان تقريبا تهريب، يعني مازوت، سجائر، الجمال. يعني كيكونوا دوك محاولات من الجانب ديال الجزائريين. كيف كتعرفوا قرب العيد كبير، فاش يقرب العيد كبير يعني العواشر دوك الاجواء. حنا كنا في ال poste 10 ديال الناس، 10 تاع الناس، يعني 5 ديال الاخوان القوات المسلحة الملكية و5 ديال عناصر القوات المساعدة. كنا خوت الحمد لله. كنا حنايا تقريبا 6 célibataires، يعني 6 زوافريه و4 مزوجين. كانت فينا هذه القضية ديال الحشمة، يعني كنا كنفضلوا ان نعيدوا حنايا في ال poste ونخليو الناس اللي مزوجات تعيد مع وليداتها. يعني كيكون ال congé واقف عليك، يعني انت غتمشي تعيد ولكن كتشوف كتقول اللهم نعطي ال congé ديالي لهذا الشاف اللي بوليداتو يمشي يفرح هو ويفرحوا مع الوليدات. حنا زوافري يعني ما كاينش، غتمشي عند الوالدين وهادي، ولكن الفرحة ديال دوك الوليدات ديال هذاك السيد ما كتقدرش بشي ثمن. يعني كتقول ما فيها باس نصبر حتى يجيو هما ونخرج انا ديك الساعة. فعلا داك الشيء اللي وقع، مشاو هما ب4، يعني تقيدوا. كنت تنازلت لهم انا وواحد الدري محسن ولد طنطان عمرها دار، كان تا واحد الدري معنا ولد وزان، انوار. فبقينا حنايا ب6 بينا، مشاو هما ب4 بقينا ب6. يعني العيد تقريبا بقات ليه واحد 3 ايام. حنا قلنا غادي نعيدو، ما بقاش بلا عيد. يعني واخا كتكون واحد الوزيعه ديال اللحم، يعني كيكون كل خروف كيتجمعوا فيه 2 ديال les postes. فحنا قلنا لما لا حتى حنا نزيدو ناخذوا خروف ديالنا حنايا. فوصينا واحد السيد كاين في محاميد الغزلان، الله يجازيه بخير، قلنا ليه الله يرحم لك الوالدين شوف لنا شي خروف ولا شي خروفه، راه الكاميو غيكون هابط باش يهبط الناس ديال ال congé، صيفطها لنا معاه الله يرحم لك الوالدين. فعلا خدمنا واحد الخروفه ب 18000 ريال، جاب علينا ال poste. الصباح ديال العيد يعني صبحنا حتى حنا حادقين شوية ديال الهربل، واحد الدري دار شوية تاع المسمن وشوية ديال المطلوع، عمرنا اتاي، يعني دوزنا الاجواء بيناتنا بخير الحمد لله. يعني دازت واحد الاجواء اخويه اللهم لك الحمد. فطرنا، نضنا الضحية، مورا ما ذبح Sa Majesté، حتى حنا ذبحنا حتى حنا الضحية ديالنا، سلخناها، قدينا المسائل، عزلنا. واحد السي انوار شعل العواد، شوط الريوس، شوط الكرعين ديالها. المهم دازت الاجواء بخير وعلى خير، قدينا غدانا، قدينا الامور ديالنا، الامور لحد الساعة دايزه مزيان. وصلت تقريبا جوية العصر. يعني بنادم كيمشي يدير واحد شوية ديال la sieste، اللي في ال service راه في ال service، والدراري اللي باقيين كل واحد في التابوله ديالو. يعني واخا هكاك الاجواء كدوز شي شوية قاصحه، يعني كتحس بواحد شوية ديال القنط، شوية ديال الحنين للعائلة والمجمع ديال العائله، ولكن الغالب الله، تا هذيك تعتبر صدقه في سبيل الله، الدفاع عن حوزة الوطن، يعني مهمة الله اللي كيخلص عليها قبل من العبد. المهم العشية تجمعنا، عمرنا اتاي ديالنا في الحصيرة ديالنا كيف العاده. كان معنا واحد الانسان، الله يواليه برحمة الله في هذا الشهر الكريم، السي حسن، واحد الجندي اللي مسكين وافته المنيه، يعني شدته واحد السخانه على اثرها مسكين فارق الحياه. انا ما صبت الاخبار تقريبا حتى شي 2017، يعني حتى غادرت من ذاك ال poste جاتني الاخبار بانه مسكين توفى. كان مسكين خدام هو في الجريدة ديال الجريدات اللي كيمشيو للكونغو، اللي كيمشيو للطوغو، يعني دوك التجريدات اللي كيخرجوا تيخدموا مع القبعات الزرق في هيئة الامم المتحدة ديال المينورسو. مسكين تصاب واقيلا تما بديك الذبابة ديال التسيتسي، يعني حتى رجع دوز تقريبا واحد العامين ولا 3 سنين، رجعت عليه هذيك السخانه وقدامو الامانة امانته. مسكين يلاه تزوج خلاه بنيه، الله يرحمه والله يدير البركة في البنيته والله يجعل مثواه الجنة ان شاء الله الرحمن الرحيم. فقلت لكم مسكين جا جالس يقاد في الكرشه وجالس يقاد في شوية ديال القديد، المهم خدام جالس يفصل في هذاك الشيء. دار لينا الراس يتفور مع البصله في الكسكاس. المهم الله يعطيه الصحه، الله يرحمه مسكين، تهلا فينا بواحد العشيوه. المهم ديك جوية المغرب بقات تضرب واحد الريحة ديال الجمال. كيف الناس اللي غيعرفوا هذه القضيه، انها كيتحرك شوية ديال الريح، يعني الا كان شي فرق ديال الجمال في على بعد 5 كيلومتر، 6 كيلومتر، حتى 10 كيلومتر، الريحة ديالو سبحان الله العظيم عنده واحد الريحة خاصة كتشمها، ريحته كتقول راه كاينين الجمال راه كاينين هنايا. ومن طبيعة الحال حنا هذه القضية عادية انهم الجمال يكونوا، ولكن كيكونوا ديال البلاد ديال الرحاله، يعني كيكونوا مرشومين، والرشمه ديالهم مثلا ديك الجمل كتلقى فيه لا ماليف، الرشمه ديالو كيرشموه في الفخذ ديالو، تيرشموه بالعافيه، كل واحد كيدير حرف ديالو، كل مثلا رحال تيدير حرف للجمال ديالو باش كيميز الجمال ديالو، حيت راه كيضيعوا في الخلا. حنا ضربتنا هذيك الريحه، يعني ديك جوية المغرب ضربتنا هذيك الريحة ديال الجمال. جاو عندي الدراري قال لي راه كاينه ريحه الجمال، قلت لهم راه شميتها من قبيلة، تنقول ياك ماشي شي جوج جمال تالفين لمولاهم ولا شي حاجه، يعني الامور حد الساعة عاديه. واحد شوية تيجينا واحد اتصال من عند الناس ديال الرادار بانه كاين واحد تقريبا واحد المجموعة ديال الجمال قريبه، ماشي داخله، هي راه بتخرج من خارجه من عندنا، غتخرج من المغرب، يعني هي دي شوف واش دخلت ماشي بلاصة اخرى ولا اش كاين ما كاين. نضنا الدراري، كل واحد تحزم، لبس المسائل ديالو، هز l'arme ديالو، ديمارينا الجيب، بقاو جوج في ال poste، مشينا انا والشيفور وثلاثة ديال العناصر غاديين، عطانا الاحداثيات exactes. المهم بقينا تنقلبوا في هذوك الشعاب، الريحة راه كاينه، الريحة راه كاينه، ولكن الظلام، يعني دوك الشعاب كي كتدخل مع هاد الشعبة وتخرج مع هاد الشعبه، يعني ما لقيناش. هزرنا عاوتاني ضربنا الدور على واحد الجبل، كاين واحد الجبل تبارك الله كبير. ملي وصلنا للجبل كنلقاو تبارك الله واحد تقريبا شي 36 راس ديال الجمال، وكان معاهم واحد السيد اللي الغريب في الامر، هذا nomade رحال، ما كيهضر ما كيسمع، يعني صمك وزيزون، حتى الطريقة ديال الحوار باش نهضروا معاه عرفتي عركنا معاه، شكون انت اش كدير. الغريب في الامر تا دوك الجمال ماشي ديال البلاد، يعني دوك الجمال تبارك الله بيضين، دوك كبار، دوك ديال مالي. يعني دوك الجمال ديال مالي معروفين، راه الناس الاخوان ديال الصحراوه غيعرفوا الجمال تاع مالي ولا موريتانيا. تيكون واحد الفرق ما بينهم بين ديال البلاد. فلقينا ديك 36 جمل عاقلهم، هذا مصطلح صحراوي، يعني تيشد الرجل ديالهم تيدير لها واحد الكرده، تيعقلهم باش ما تيحبسهم على الحركه، تيبقاو شاد ديال الارض، تيعقلهم من جوج رجلين، تيوتشهم، تيجلسوا للارض، يعني حتى الوقيته اللي غادي يطلقهم باش يمشيو يرجعوا لعند ماليهم. يعني هاد الجمال هادو فاش حصلوا، يعني شوف البلاصه، ممكن يكون دخلوا من جهة طاطا ولا من جهه، راك عارفين الجبل تيتمشى، و ال départ وقيلا l'arrivée بيديروا لهم من عندنا حنايا. ولكن الحمد لله، بفضل اليقظة ديال العناصر ديال اخوان القوات المسلحة الملكية والقوات المساعده، فهذه كانت حصيله كبيره، يعني 36 جمل. راه كنقول لكم جمال تبارك الله، يعني راه الجمل تيوقف تيضرك. وقفنا هذاك السيد، ما عرفناش كيفاش طريقه الحوار، كيفاش غنهضروا معاه، ما خلينا اشارات، ما خلينا ابا، ما خلينا والو، ما بغاش زعما يعطينا شي، بقى تيشوف وتيهز في يديه وهادي. المهم عركنا معاه وحلنا معاه، روندينا la commandement، حتى هي جا الدعم، جاو واحد ثلاثة جيبات اخرين، جا قائد الوحدة حتى هو جا، اش كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين. حسبنا هذاك الجمال، حسبنا هذاك الشيء، هذاك السيد شديناه، جلسناه في الجيب، تنتسناو الاخوان ديال الدرك الملكي، و chef de corps حتى هو جا باش عمرو المحضر ديال الحجز، لانه هذوك ما عندهمش ماليهم، يعني كيدار واحد المحضر، وهذاك السيد تا هو تيدار ليه محضر، وهذاك غيديوه معاه باش يدار ليه الاستنطاق، ويحققوا معاه هاد الجمال منين جاو، مع من خدام، ولا اش كانوا بيجيبوا بهم، ولا شنو جابوا بهم. يعني ما كتعرف اشنو تحت راسهم، خصوصا تيكونوا دوك الناس تيكونوا شوية خطا، يعني شحال من مرة تيكون يتيري فيك، ما عندوش المشكل، يعني هو خصو غير يدوز سالك. وقضية ديال الجمال، يعني الله يحفظ، راه ديك الساعة كانوا تيعاودوا لنا les anciens، كانوا كيهربوا، تيحرفوا لهم في العنق ديال الجمل، تيلصقوا السلاح كلاش، هي باش كيهربوا السلاح. يعني كل جمل تيعلقوا ليه جوج كلاشات في العنق ديالو، تيعقدوهم باش يبقاو مطاكين وتيطلقوا الجمل. وبالنسبة للجمال، سبحان الله العظيم، واحد الطبيعة فيهم ولا كيربيوها عليهم باش تيعودوا عليهم. يعني مثلا الجمال كيوردوه في بلاصة وحده، يعني كيشربوه في بلاصة وحده. الجمل كيشرب في واحد البلاصه، يعني مثلا كنشربوه في، نقول لك على سبيل المثال، مثلا نعطيكم واحد المثال، تنشربوه مثلا في قلعه السراغنه، تما كيشرب. يعني واخا نطلقوه من العيون، راه يجي العطش غادي يمشي حتى قلعه السراغنه باش يشرب. يعني هو كيورد في البلاصه، كيرجع للبلاصه اللي كيورد فيها، اللي تيشبع فيها الماء. هذه حكمه الهيه وطريقه ذكية من هاد الناس هادو باش يعني كيصيفطوا ولا تيدوزوا التهريب ديالهم. الجمل وتيعطشوه، الاخرين اللي كيشدوا مثلا الحاجة اللي تهربات، تيحبسوا هذوك الجمال وتيعطشوهم واحد 10 ايام ولا 15 يوم ويطلقوه عاوتاني. علاش؟ باش يرجع للبلاصه اللي كيشرب فيها، بداك العطش اللي فيه، هو عاقل على بلاصة وحده، وكيرجع عاوتاني عند هذوك الناس. يعني عندهم حيال ديالهم، عندهم يعني قد ما انت تطورتي حتى هما كيتطوروا في الحيل ديالهم، في الافكار ديالهم. دوزنا هذيك الليلة صراحة الله ديال العيد، يعني جاب الله كنا شوية موقظين، اما كون دازت، يعني راه فيها مسؤولية كبيرة وفيها محاسبه كبيره، خصوصا هما تيختاروا هاد المناسبات يا اما ديال الاعياد، ولا الوقيته اللي كيكون فيها لعب فيها المنتخب الوطني، ولا الوقيته اللي كيكون فيها العجاج، خصوصا ملي كتكون ديك الشركه، كتكون واحد العجاجه قدام ما كتشوفوش. يعني هادو هما عندهم حتى هما بعض الاوقات اللي كيختاروا فيها انهم كيفاش يدوزوا التهريب ديالهم، كيف قلت لكم، اما لعب المنتخب ولا المناسبات، الاعياد الدينيه. ولا الا كانت شي عجاجه مجهده. هادو هما الاوقات اللي كيفضلوا انهم يدوزوا فيها المسائل ديالهم. الحمد لله، جاو الكاميوات، شارجيناهم، طلعناهم لانهم غيمشيو للمحجز البلدي في زاكوره. تما كيدار محضر، تيتسلموا الناس ديال الديوانه. هذاك السارح اللي كان معاهم داو الاخوان ديال الدرك الملكي. ضروري ما غيتفتح معاه تحقيق ويقدر يتعرض على النيابة العامه. يعني هذيك عاوتاني المسطره ديالهم. حنا المهمة ديالنا سالات في المنع والحجز، كتبدا المسطره ديالهم. كون الله يجازيه بخير، حتى هو جا chef de corps، جا حتى هو في هذيك الليله. يعني قالنا الله يعطيكم الصحه، ملي موقدين واخا العواشر هادي، ما عندي ما نسالكم. سالينا، هزينا الجيب ديالنا، رجعنا لل poste ديالنا، لقينا السي حسن الله يرحمه مقاد لينا العشاء. حطينا المسائل ديالنا عاوتاني، تعشينا. المهم هكا جا سبحان الله العظيم حتى هذا التدخل هذا حيد علينا داك الشويه ديال القنط اللي كان، يعني كاينه واحد الشويه، هرس شوية ديال الوقت. تقريبا دوزنا تما واحد 3 سوايع، يعني هرسنا بها الوقت. فاش جينا تعشينا، يعني اللي فيه ال service ديالو راه مشى يكمل ال service ديالو. رجعنا نعسنا. يعني هكا دازت الاجواء ديال العيد الاضحى، وهكا كانت ديال القضيه. كنتمنى الاخوان التوفيق، يعني الناس اللي كتقوم بواحد المهام اللي قاصحة بزاف في العواشر، في الاعياد، في هذه. وهذه رسالة ما فيها باس الاخوان، يعني تنازلوا شوية الناس اللي mariés، يعني يكون واحد شوية ديال الانسانية بيناتكم، واحد شوية ديال الاخوه. يعني انت célibataire، لا داعي انني نتزاحم مع واحد marié بوليداتو، يعني عنده ثلاثة وليدات ولا اربعة وليدات، يمشي يعيد معاهم، ما فيها باس. انا ديال راسي، يعني ما عنديش مشكل انا الا عييت في ال poste، لا عييت مع الدار. كنشوف اللهم هذاك السيد يمشي يدوز مع الوليدات ديالو، يفرحهم ويتقدى ليهم على وجه دوك الصبيان. يعني تكون واحد الشيء ديال المحنة وديال الاخوة بيناتكم الاخوان، لان هادشي كامل كيفوت، تيبقى غير التعامل اللي درتي مع الزميل ديالك. والله يخرج السيد على خير، و bon service، الله يوفقكم. وتحية كبيرة للعناصر ديال الاخوان ديال القوات المساعدة والقوات المسلحة الملكيه. كنقول لكم عواشر مبروكه، وشكرا لكم المتابعين الكرام. الحمد لله العائلة بدات تكبر، الحمد لله حدا خوت. وكيف تنقول لكم، مرحبا بكم في اي استفسار ولا اي معلومه، على الراس والعين، كل اذان صاغيه. ما تنساوش تدعمونا وتدعموا القناة بال partage وبالاشتراك. الى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وعواشركم مبروكه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.